يلا. يلا، اللهم صل على محمد وال محمد. كوخ الحرية على الشارع العريض مقابل. مقابل الكل. منو بطل العالم؟ انت عنتر. وانت هم عنتر. عنتر والله. ثبتت لي. عنتر. انت عنتر همين. والله وحق عنتر. هذا الله الفوقاي بطل العالم أبو جايب جعفر. لي عنتر، تعال. جايب لي. تعال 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 تعال. شنو هاي تعال؟ عنتر؟ لا، تعال تعال، شوف المواصفات اللي فيها، تعال. مو فر لي اياها. ليش؟ على موديل هذا. الكسني اياه؟ إيه. يلا تعال. ايه. شلوني؟ الله اكبر. تسولف لي بيش تشتغل؟ حجم كبير. لا، شوف، سولف لي بيش تشتغل، كم امبير؟ بيش تشتغل؟ تقراها؟ 80. 80 واط. هلا. هلا. يعني هاي 10 بامبير. 10 قطع امبير. الله اكبر. شلون يا عمي؟ والله عمي. تحكمات خير من بعد الله مواصفات. وبركة. إيه. مواصفات تجنن بالعباس، خليها بالبيت سبلت. كميات خير الله وبركة، بالنسبة لي بعدني ما مصور بعدها خمس قطع. وما اعتقد. الفضل من الله والبيت، ما تلحقون عليها، تلحقون تعالوا لحق عليها. تقدر حلوة تفتح لنا قطعة. وتجنن وتخبر وراح افتح قطعه، تعال. رحمة على امك. تعال خالد. اهم شيء الكمية. تعال تعال تعال. يلا. تعال. جيتك حجي، جيتك. شوي هذا روحي. جيتك حجي، افتح لي. تعال عمي تعال. متعني متعني. انا خادمك. متع انظاري. تعال شوف. هلا هلا. هي هي هي. لك هي. عروس. هي. هاي عروس. عروس بعلي، حتى ثلج تقدر تخلي باكروخه. شروخة. ثلج هنا فوق تخلي. مواصفاتها كاملة، ها قوالب ما مؤثرة. الثلج هي خلي هنا سنة. اي. إيه. غرابه كاملة. زينة. طرحات خير من الله وبركة. فيها شوف. قياسات حجي. اي باع، واحد، اثنين، ثلاثه، ثلاث سرعات. الله أكبر. هاي مال ايش؟ هذا ايقاف تشغيل. مال يعني طفوا الشغل. هذا يفتر. يفتر هذا. ال timer. ال timer مالته. إيه. عمي عوفوا ولحقي هذا الجيش مال مي. مبين. حلوة وتجنن وتخبل. إيه. وسعرها بس يمي بسعر قلاص المي، كل العالم عرضها ب 135. لا تقول لي ب 120، تصدمني، اريدك تصدمني. يا 120 هاي ولا 120. سؤال، التصرف عندي. لا ما شو تصرف. تقول التصرف عندي؟ انا اعرفك ما تصرف. روح ابوك ما تصرف. ما تصرف عندي. ولا ب 100. هاي شنو هاي؟ ولا ب 90. هسه بديت تثلج قلبي. ايوه، اخلي قلبك يصير ثلج. إيه. ولا ب 85. ليش حجي؟ بالعباس كل ما يصرف شنو يطبق. حجي؟ هاي كلها تطبق على صفحة بس يمي وبس اليوم. ليش؟ ب 80,000 دينار، كوخ الحرية على الشارع العريض مقابل الكفي. الكميات انا برايي مو هواي. بس ما يلحقون عليه. بالنسبة لي خلي يجون يلحقون حج. آه. والقران. يلا. حلو. توكلوا على الله. ها اكو شغله إيه. ما نبهتك عليها. سولف لي. تعال نبهك عليها. لا، أكيد. اذا مو اصلي مرجوع. آه. بيناتنا الحسين. هذا الحكي. بيش؟ ب 80,000 وبس يمي. طقني بالعنوان. عنواننا ضماننا بغداد الحريه، شارع العريض مقابل من؟ مقابل الكفي. عوفوا لحقي، اهم شيء الصلاة على محمد وال محمد. اقطع ابو جبار.